السلام عليكم. مختبرنا اليوم هو آخر مختبر بسلسلة مختبرات ال Practical Biotechnology اللي هو ال Production of ethanol from microorganisms أو إنتاج الإيثانول عن طريق الأحياء المجهرية. بداية ناخذ فكرة بسيطة عن الإيثانول. What is ethanol؟ الإيثانول أو الكحول الأثيلي هو مركب كيميائي عضوي بشكل سائل عديم اللون، كثافته أقل من كثافة الماء. صيغته الكيميائية C2H5OH. سائل سريع الاشتعال ويحترق بلهب أزرق عديم الدخان. درجة غليان الإيثانول هي 78 و37%، يعني أقل من درجة غليان الماء. ينتج الإيثانول عن طريق عملية الفيرمنتيشن، حيث يتحول السكر لجلوكوز بوجود الخميرة إلى إيثانول وثنائي أكسيد الكربون كباي برودكت. أهمية الإيثانول. Ethanol is one of the most important chemical and industrial from the economical perspective as it comes immediately after water. يعتبر الإيثانول واحد من أهم المواد الكيميائية والصناعية من الناحية الاقتصادية، وأهميته تجي مباشرة بعد الماء بسبب إنه هو يستخدم as a solvent كمذيب in laboratories and chemical industries في المختبرات والصناعات الكيميائية. يعتبر الإيثانول مذيب جيد بسبب قابليته العالية على الامتزاج مع العديد من المركبات منها الماء، المذيبات العضوية والعديد من المركبات، لذلك يدخل في الكثير من الصناعات مثل الصناعات الدوائية، صناعة المواد المطهرة، صناعة العطور ومواد التجميل. كذلك يعتبر كبديل لوقود المحركات أو يمزج بنسب معينة مع الوقود لتقليل الكلفة والتلوث. Alcohol was produced previously from the distillation of fermented plant materials. سابقا كان الكحول ينتج عن طريق تقطير المواد النباتية المخمرة، لكن بما أن هذه العملية was costly in economic terms، كانت مكلفة من الناحية الاقتصادية، لذلك industrialists turned toward using of microorganisms in the production. لذلك صار الاتجاه نحو استخدام الأحياء المجهرية في إنتاج الإيثانول. Microorganisms used in ethanol production. الأحياء المجهرية التي تستخدم في إنتاج الإيثانول هي بالدرجة الأولى اليست was the first microorganisms to be used, such as Saccharomyces cerevisiae and Saccharomyces ovarum. الخميرة هي facultative anaerobes، اختيارية لا هوائية، تقوم بعملية الفيرمنتيشن حيث تحول السكر إلى إيثانول وثنائي أكسيد الكربون. كذلك بعض أنواع البكتيريا such as Clostridium thermophilum which is anaerobic لا هوائية and thermophilic محبة للحرارة that can produce ethanol by converting waste cellulose directly to alcohol. هاي البكتيريا تقوم بتحويل بقايا السلوز مباشرة إلى الكحول. Natural medium for ethanol production. الأوساط الطبيعية أو المواد الأولية التي تستخدم في إنتاج الإيثانول هي أولاً المولاسز. المولاسز هو عبارة عن waste of sugar industry، بقايا الصناعات السكرية، يكون بشكل سائل أسود لزج، ينتج عن عملية تحويل نبات قصب السكر إلى عصير صناعياً، يشبه دبس التمر ولكن يكون أكثر كثافة، ويمتاز بمحتواه السكري العالي. ثانياً الديتس التمور والدبس اللي هو السائل اللي ينتج بعد عصر التمور. ثالثاً الagricultural carbohydrates، الكربوهيدرات الزراعية مثل الميز، الذرة، البوتيتوس، البطاطا and barley الشعير اللي تمتاز باحتوائها على نسبة عالية من الستارتش النشا. إيثانول production. لإنتاج الإيثانول مختبريا راح نحتاج إلى أولا وسط
ذو وسط طبيعي ذو محتوى سكري. ثانيا إلى المايكرو أورجانيزم اللي راح يقوم بتحويل السكر الموجود بالوسط إلى إيثانول بعملية الفرمنتيشن. راح نحضر وسط خلاصة التمر. Prepare date extract medium ethanol production medium by number 1 mixing 100 gram from the date. نخلط 100 غرام من التمر with 100 ml of tap water مع 100 ml من التاب water. Number 2 heat at 80 degrees centigrade with constant stirring for 30 minutes. راح نسخن الخليط بدرجة حرارة 80 درجة مئوية مع التحريك المستمر لمدة 30 دقيقة. Number 3 filter by using cheesecloth. بعد التسخين راح نصفي الخليط بواسطة التشيز كلوث اللي هي قطعة القماش الموجودة بالصورة. Mix the residue with water by blender. الباقي بالفلتر راح نخففه بالماء ونخلطه بالبلندر and repeat the filtration again ونعيد عملية التصفية مرة أخرى. بعد إكمال تحضير وسط الديت اكستراكت ميديوم راح نحدد نسبة السكريات الموجودة داخل الوسط. Estimate the reducing sugars concentration in the filtrate using the DNS solution باستخدام طريقة ال DNS solution اللي هو ال 3,5-dinitrosalicylic acid. تتم هذه الطريقة بعمل تراكيز مختلفة من الوسط تتراوح بين 0 إلى 100%، يعني 0 10 20 30 40 50 60 70 إلى 100%. راح نضيف لكل تركيز الداينيتروسالسيليك أسيد. راح نلاحظ إنه لون الوسط يتغير إلى اللون الأحمر، ودرجة اللون تزداد بازدياد تركيز السكر. راح نقرأ الأبزوربنسي لكل تركيز على 540 نانومتر. ومن خلال الستاندرد كيرف راح نحدد تركيز السكر الموجود داخل الوسط. Then sterilize the filtrate and use it as ethanol production medium. بعدها راح نعقم خلاصة التمر ونستخدمها كوسط لإنتاج الإيثانول. بعد ما حضرنا وسط التخمر اللي هو الديت اكستراكت ميديوم راح نحضر المايكرو أورجانيزم اللي راح يقوم بعملية التخمر. Inoculate the medium with 1% Saccharomyces cerevisiae culture grown in malt extract broth and incubated at 30 degrees centigrade for 48 hours. راح نحقن الوسط ب1% Saccharomyces cerevisiae culture اللي نامية على وسط المالت اكستراكت بروث بدرجة حرارة 30 درجة سيليزية ولمدة 48 ساعة. During the first 6 hours, the medium is aerated by using air pump or a shaker incubator. خلال الساعات الستة الأولى من التخمر الميديم راح يتعرض إلى تهوية باستخدام air pump مضخة هواء أو shaker incubator. Then stop aeration. بعدها راح نوقف التهوية to convert the condition to anaerobic حتى نحول الظروف إلى لا هوائية which is suitable for ethanol production اللي هي مناسبة لعملية إنتاج الإيثانول. هسه ليش الأير بامب for 6 hours only why؟ ليش نستخدم التهوية لمدة 6 ساعات الأولى من التخمر فقط؟ سبب إنه الإيريشن in the early stages راح تسوي increase the growth rate of yeast which is desired in the beginning of fermentation. Ethanol detection methods. طرق الكشف عن الإيثانول. أولاً الأمونيوم سيريك نايتريت ال ASN method.
A. Take 0.5 ml of ASN, then add 3 ml of distilled water to it dilution. أول شي راح نخفف الأمونيوم سيريك نايتريت، ناخذ 0.5 ml منه ونضيف إلها 3 ml of distilled water. B. Add 3 to 5 drops from the sample اللي هو yeast fermented medium to diluted ASN حتى نخفف الأمونيوم سيريك نايتريت. The appearance of red color indicates the presence of ethanol. ظهور اللون الأحمر دليل على وجود الإيثانول. راح تكون المعادلة بشكل 0.5 ml of ammonium steric nitrate plus 3 ml of distilled water plus 3 to 5 drops of the sample from the sample. النتيجة حتكون red color. ثانيا البوتاسيوم دايكروميت method ال K2CR2O7. أولا add 5 ml of potassium dichromate solution to 1 ml of concentrated sulfuric acid and heat the mixture slowly. أول شي راح نضيف 5 ml من محلول البوتاسيوم دايكروميت إلى 1 ml من محلول حامض الكبريتيكي المركز، وراح نسخن الخليط ببطء. ثانيا add 1 ml of the sample yeast fermented medium to the mixture. راح نضيف 1 ml من وسط التخمر إلى الخليط السابق. The positive result is the appearance of green color with acetaldehyde odor. النتيجة الموجبة لوجود الإيثانول راح يتغير لون المحلول إلى اللون الأخضر مع ظهور رائحة أستالديهايد. رائحة الأستالديهايد تشبه رائحة التفاح الأخضر، يعني فشي حامض. المعادلة راح تكون 5 ml of potassium dichromate solution زائد 1 ml of concentrated H2SO4 زائد 1 ml from the sample. The result green color with acetaldehyde odor. Estimation of ethanol concentration. طرق تحديد تركيز الإيثانول. عندنا طرق فيزيائية وطرق كيميائية. أولا ال physical methods تتضمن A. determination of boiling point. B. estimation of ethanol by picnometer. ثانيا الطرق الكيميائية ال chemical methods تتضمن الطرق اللونية الأمونيوم سيريك نايتريت ميثود والبوتاسيوم دايكروميت ميثود. Estimation of ethanol by picnometer. تحديد الإيثانول باستخدام البيكنومتر. أولا prepare different concentration of ethanol ranging from 0.5 to 10% by adding the required volume of absolute ethanol and water to 100 ml flask. Apply the equation C1V1 equal C2V2. أولا راح نحضر تراكيز مختلفة من الإيثانول تتراوح بين 0.5 إلى 10%، يعني راح تكون 0.5 0.6 0.7 0.8 إلى 10%. بتطبيق قانون C1V1 يساوي C2V2 حتى بحيث يكون الحجم النهائي هو 100 مل. ثانيا withdraw 50 ml from each concentration and mixed with 25 ml of distilled water. راح نسحب 50 ml من كل تركيز حضرناه ونمزجه ب 25 ml من الماء المقطر. هذا المزيج راح نخليه ب 500 ml distillation flask بفلاسك التقطير اللي حجمه 500 ml. Distillation flask fitted with 40 centimeter condenser. فلاسك التقطير يكون مرتبط بكوندنسر اللي هو المكثف and collect the distillate in 50 ml graduated cylinder. وراح نجمع الإيثانول المتقطر بأنبوبة مدرجة
حجمها 50 مل. ثالثا apply the same processes on the sample fermented medium. راح نطبق نفس العملية على وسط التخمر، يعني راح ناخذ 50 مل من وسط التخمر، نمزجها مع 25 مل من الديستل ووتر ونخليهم بالديستليشن فلاسك بفلاسك التقطير. خلال عملية التقطير راح يسخن هذا الخليط، فالسائل اللي درجة غليانه واطئة اللي هو الإيثانول راح يتبخر خلال فلاسك التقطير، بينما الماء اللي درجة غليانه عالية راح يبقى للأسفل. بعد ما تبخر الإيثانول راح يمر خلال الكوندنسر، هناك بفضل المكثف حيرجع يتحول إلى سائل، وراح ينسحب البيور إيثانول خلال الجراجويتد سلندر، راح نحصل على إيثانول نقي. رابعا determine the specific gravity of ethanol for each concentration as well as the sample with picnometer. راح نحدد ال specific gravity الثقل النوعي أو الكثافة النسبية للإيثانول من كل تركيز، وكذلك راح نحدد ال specific gravity للسامبل بجهاز البيكنوميتر. البيكنوميتر هو عبارة عن وعاء زجاجي ذو غطاء بداخله أنبوبة شعرية يستخدم لقياس كثافة السوائل من خلال قياس وزنه وهو فارغ ووزنه وهو مليء بالسائل، ومقارنة هذا الوزن بسائل معروف الكثافة النسبية مثل الماء. Calculate the specific gravity by the following formula. راح نقيس ال specific gravity بواسطة المعادلة التالية. Specific gravity equal weight of picnometer with the sample. وزن البيكنوميتر وهو مليء بالسامبل ناقص weight of empty picnometer وزن البيكنوميتر وهو فارغ divided by weight of picnometer with water وزن البيكنوميتر وهو مليء بالماء ناقص weight of empty picnometer وزن البيكنوميتر وهو فارغ. هسه بعد ما حسبنا ال specific gravity لكل تركيز من تراكيز الإيثانول اللي حضرناها بالبداية، وحسبنا ال specific gravity للسامبل اللي هو الإيثانول اللي حصلنا عليه بعد عملية تقطير ال yeast fermented medium، راح نقارن بين النتائج compare the result with the other concentration and the specific gravity of the sample similar to one of them. راح نقارن بين ال specific gravity of the sample وباقي التراكيز، راح نشوف إنه specific gravity of the sample مشابهة لواحد من هاي التراكيز and thus now concentration of the sample راح نعتبر إنه هو هذا تركيز الإيثانول الناتج من عملية التخمر. Estimation of ethanol concentration chemical methods. تحديد تركيز الإيثانول بواسطة الطرق الكيميائية. أول طريقة عندنا الأمونيوم سيريك نايتريت method. أولاً prepare different concentration of ethanol ranged between 0.1 to 1% from absolute ethanol. راح نحضر تراكيز مختلفة من ال absolute ethanol اللي هو 100%، تتراوح بين 0.1 to 1%، يعني 0.1 0.2 0.3 0.4 إلى 1%. ثانيا add 2 mol of ASN to 5 mol of each concentration. حنضيف 2 مل من الأمونيوم سيريك نايتريت إلى 5 مل من كل تركيز. Leave it for 5 minutes to complete the reaction. راح نتركه لمدة 5 دقائق لإكمال التفاعل. Read the absorbency at 470 nanometer by spectrophotometer. راح نقيس الامتصاصية لكل تركيز على 470 نانومتر بجهاز spectrophotometer. The blank consists of distilled water and ASN without ethanol.
البلانك اللي هنستخدمه هنا هو يتكون من الديستل ووتر والأمونيوم سيريك نايتريت بدون إيثانول. Draw the standard curve for estimation of ethanol concentration. حتى نحصل على تركيز الإيثانول راح نرسم الستاندرد كيرف. OD result plotted on the y-axis. الامتصاصية راح نخليها y-axis المحور y اللي هو العمودي while the ethanol concentration on x-axis بينما التراكيز الإيثانول راح تكون بالمحور الأفقي and calculated the slope. بعدها راح نحسب السلوب اللي هو يمثل ال concentration of ethanol. Apply the same steps on the sample to estimate and compare the results of the standard curve to determine the concentration of alcohol in the sample as shown in the figure. راح نطبق الخطوات السابقة على الإيثانول اللي أنتجه من عمليات التخمر. حنرسم الستاندرد كيرف حتى نحدد التركيز الإيثانول. البوتاسيوم دايكروميت K2CR2O7 method. أولا transfer 1 ml of the sample yeast fermented sample to a flask. راح ننقل 1 مل من وسط التخمر إلى الفلاسك. هذا الفلاسك راح يكون fitted with the connection glass tube reached to the bottom of another tube. الفلاسك راح يكون مرتبط بواسطة أنبوبة زجاجية بأنبوبة اختبار أخرى containing 5 ml of K2CR2O7 زائد H2SO4 solution. هاي الأنبوبة الأخرى راح تحتوي على محلول بوتاسيوم دايكروميت زائد حامض الكبريتيك and placed in ice bath. وراح نخليها بحمام ثلجي. ثانيا heat the flask containing the sample on a flame and boil until dryness. راح نسخن الفلاسك الحاوي على اليست fermented medium ونتركه يغلي إلى أن يجف. ثالثا transfer the content of the tube containing K2CR2O7 زائد H2SO4 to another beaker and titrate with molar solution. راح ننقل المحلول المتكون من البوتاسيوم دايكروميت زائد حامض الكبريتيك إلى بيكر آخر ونسوي له titration ويا الموهر solution. الموهر solution هو عبارة عن sulfuric acid and ammonium ferric sulfate. المعايرة أو التايتريشن حتتم بعد إضافة الدايفينيل أمين reagent إلى محلول البوتاسيوم دايكروميت. 4. Stop the titration when the color is turned to bluish green and record titration volume. راح نوقف التايتريشن لما يتحول لون المحلول إلى البلوش جرين الأزرق المخضر وراح نسجل الحجم النهائي اللي هو ال V final أو الموهر solution after titration with the sample. هسه راح نسوي titration بين الموهر solution والبلانك. البلانك اللي هو الدايفينيل أمين زائد موهر زائد بوتاسيوم دايكروميت حتى نحصل على ال volume of molar solution after titration with blank. Calculate the percentage of ethanol as follow. راح نحسب نسبة الإيثانول عن طريق المعادلة التالية. ethanol percentage تساوي 5 في volume of molar solution after titration with the blank ناقص ال volume of molar solution after titration with the sample على ال volume of yeast fermented medium في ال volume of molar solution after titration with blank في 100%.